السلام عليكم، صباح الخير اصدقاء، دايرين كلشي مزيان؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اللي غيشوف هذا الفيديو هذا، مرحبا بكم. اليوم من بلجيكا، كما كتشوفوا يلا وصلت هنا للمدينة فين ساكن، فين خدام. يلا جيت هنا فين خدام، جيت من ال dépôt، جبت السلعة باش نفرقها هنايا. وانا بالخصوص شهر رمضان المبارك ان شاء الله، اللي كاينين الناس هنا اليوم عندهم رمضان وكاينين الناس ما عندهمش رمضان هنا في بلجيكا. خصوصا انا نهضر على بلجيكا، حنايا فين ساكنين، الجهة ديال بروكسيل، ما عندناش رمضان. قالوا حتى الخميس عاد نديرو نصومو ان شاء الله. اما هنايا في سميتو، في المدينة فين جيت انا نخدم هنايا، لقيت انا بزاف د الناس، يعني العرب كاملين مسلمين، عندهم رمضان اليوم. اللي غنسول غنقول له واش اليوم رمضان ولا غدا، كيقول اليوم رمضان، هما داروا رمضان اليوم. وحنايا في سميتو الجهة ديال بروكسيل والو، ما كاينش رمضان حتى الخميس. يعني كاين اللي ساكن هنا في Europe، اسبانيا ولا هولندا ولا فرنسا، المان، قولوا لينا واش عندكم رمضان اليوم ولا حتى غدا. حنايا غنصومو دابا الخميس. كاينين اللي صاموا اليوم ولا يتقبل عليهم كلشي، يعني الناس كاملين اللي صاموا لا يقبل عليهم والله يدخلوا علينا بالصحة وكلنا ان شاء الله جميع المسلمين. وهذا الشيء ما كان. هذا الفيديو اليوم غيكون واحد الفيديو صغير غير بالخصوص باش نعرفوا الرأي ديالكم، يعني في ال commentaire، شكون اللي صوم رمضان اليوم وشكون اللي بقى حتى الغدا، خصوصا انا في بلجيكا. الساعة مزيد 9:50، على الله غيكون في الدار هذا ان شاء الله. ندير هنا الساعة مزيد. Un pakketje alsjeblieft, la poste. Dank u. حطها هنايا، déjà كاين واحد ال paquet. هذيك ثاني شي. شكرا جزيلا. خليني قدر القهوة. دابا كما كتشوفوا، كما العادة، خصني غنمشي لهيه عند هذاك الحانوت سميتها EuroShop كبيرة هذيك. هاد ال parking هذا تقريبا كلشي ديالو، كيجيو عندو الناس من كل جهة، كيجيو كيتسخروا منه. دابا غنمشي ندير له تما livraison. صافي، دابا عطينا له هذاك EuroShop. الصراحة هذيك اللي عندي صعيبة بزاف، كيكونوا عنده كوليات كبارين بزاف، كوليات كبارين وكيكون عنده بزاف. نمشي مشاريع، خصنا ندير المشاريع. بقات ليا واحد الشركة هنايا خصني نمشي عندها دابا، كتقلع مع 12، دابا 11:56. الا مسدودة هذيك خصني نستنى حتى لوحدة عاد نرجع عندها، حيت انا ملي كنخدم كنمشي direct، يعني ماشي ملي كندوز يعني كندير كلشي. الشارع اللي غندوز فيها يعني باش ما نرجعش عاوتاني، كنمشي direct حتى نسالي. ما كاينش غير القدام وصافي، ما كاين غير القدام القدام. دابا هاد الشركة هادي هي اللي بقات ليا هنايا، بقات ليا كتشد مع 12. على الله نوصلو عليها تما. مزيان، لقيت انايا هاد الكاميون هذا، ها هي بقات 2 دقايق تبلع صافي. هاديك تهنينا منه، هاديك تهنينا منه، هاديك اللي كتشد دابا مع 12 وصافي. الأصدقاء شكرا بزاف الناس اللي كيدعموا القناة. كاين بزاف الناس الأصدقاء كيدعمونا وكيديروا ال commentaire وكيديروا like. الصراحة ملي كنهضر معكم هيدا وانا خدام ما كنحس والو، لا بالعيا لا بالخدمة لا والو صراحة، حيت كنلقى راحتي هيدا كنخدم وكنصور لكم كنهضر معاكم. اصلا حتى واحد ما كاينش معايا، ما كاين مع من نهضر، راه نتوما اللي صحابي، نتوما اللي الاصدقاء ديالي، الله يحفظكم. دابا نعطي شوية، عنده شي 3 كوليات هنا عاود. نشوف هذا واش راه في الدار ولا ما راهش في الدار اليوم. كتب هنا شي حاجة هنايا، خليه يدير هاد السميت كما كتشوفوا. هذاك شوف على الباب دارها تما، دار واحد الباب مزيان، دار فيها الديكور مزيان. هذيك راه الدار، ولكن دار فيها واحد الديكور بحال ماشي الباب، دار فيها واحد القنطرة صغيرة. هي هادي كما كتشوفوا اليوم واحد النهار مشمش تبارك الله هنا في بلجيكا. دابا النمرة 21 فين غتكون هنايا 21، هي هادي 21 21. كما كتشوفوا الاصدقاء، جيت هنايا عاود. اليوم عندي هنا واحد الحانوت اللي عندي هنايا، غنعطي له شي السلعة بقات لي انا، وديك الساعة غنكون ساليت صافي الخدمة ديالي. في هاد البلاصة هادي كنسالي كلشي، كنخليها الاخر كما قلت لكم. بقاو معنا نعطيو هاد ال colis هذا هنايا، الكوليات. واخيرا الاصدقاء، سالينا الخدمة ديالنا، ودابا غنمشي عند dépôt. دابا الاصدقاء غنخليكم، ما بقى لي غنقول لكم اللي صايم اليوم، ونقول لكم الله يتقبل عليكم بالصحة في فطوركم، واللي غدا يصوم غدا نقول لكم العواشر مباركة، الله يدخل علينا هاد رمضان بالصحة والهنا ان شاء الله يا رب العالمين. الا كانت الشمس دابا، ما كانتش الشمس، ديك الشمس مشات direct. يلا بسلام عليكم، بارك الله فيكم، شي فيديو اخر ان شاء الله.